السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم سمر حماد. برحب بيكم على قناة سمر كروشيه، وأتمنى أن أقدر أقدم لكم فن الكروشيه بشكل مختلف ومميز، وأسأل الله التوفيق في القول والعمل. بسم الله، نبدأ تحفة جديدة. فيديو النهاردة هنشتغل فيه بخيوط المكرمية القطن. اشتغلنا في الفيديو السابق على القناة بورتوفيه من نفس نوع الخيط سمكه 3 ملي، البكرة وزنها حوالي 500 جرام. نبدأ طريقة العمل. هشتغل بمقاس إبرة 4 مليمتر. بداية الخيط هسيب حوالي 30 سنتي. هبدأ أكون عقدة البداية. عدد سلاسل البداية 28 سلسلة. اشتغلت 28 سلسلة. هرتفع سلسلة، ودي هتعتبر غرزة، واشتغل في الغرزة اللي قبلها مباشرة في الحلقة الخلفية منها غرزة حشو، وهعلمها بالعلامة. والغرزة اللي فيها العلامة تعتبر تاني غرزة في الدور. هبدأ أشتغل على باقي السلاسل في الحلقة الخلفية غرز حشو. ووصلنا لآخر غرزة في الدور، هشتغل فيها 4 غرز حشو. هستمر بالخيط معايا لنهاية السطر، واشتغل في الحلقات اللي المفترض انها الحلقات الامامية، هشتغل عليهم غرز حشو. ووصلنا لآخر غرزة في السطر. الارتفاع كانت الغرزة الأولى، والغرزة التانية اللي علمناها بالعلامة، والغرزة التالتة اللي أنا هشتغلها دلوقتي، والغرزة الرابعة هقوم بتغيير الخيط لإنهاء السطر بطريقة احترافية. هكون حرف V والحلقة الأمامية منه والخلفية في الغرزة اللي فيها العلامة.
ببدأ شغل من الغرزة اللي كونا لها حرف V. بدخل في الحلقة الخلفية منها، وكمان بدخل في الحلقة التالية بسميها خلف الخلفية، واسحب الخيط واشتغل غرزة حشو. الشغل على حلقتين بيدي القاعدة تدعيم أكبر. حلقة خلفية مع خلف الخلفية، واشتغل غرزة حشو. هكمل بنفس الطريقة لنهاية السطر وهرجع لكم تاني. وصلت لنهاية السطر، بشيل العلامة واقفل السطر بغرزة منزلقة، وارتفع سلسلة، وفي نفس الغرزة اللي قفلت فيها بمنزلقة هشتغل غرزة حشو. هحط العلامة وابدأ اشتغل السطر كله غرز حشو. وصلنا لنهاية الدور. دي الغرزة الأولى الارتفاع، والغرزة التانية اللي فيها العلامة. هشيل العلامة واقفل بغرزة منزلقة، ولكن هنا هغير اللون، لكن مطلق الحرية بتغيير اللون أو لأ. هغير اللون بطريقة تانية. وهرتفع 2 سلسلة، ودول بمثابة غرزة عمود بلفة. إذن الغرزة الأولى هي ارتفاع السلسلتين. الغرزة التانية هتكون في نفس الغرزة اللي قفلت فيها بمنزلقة. هسيب الخيط لأني هرتفع به بشكل مستمر. الغرزة التانية عمود بلفة، وهعلمها بالعلامة. إذن الأولى هي الارتفاع، والتانية اللي فيها العلامة. وهشتغل كمان التالتة عمود بلفة، أما الغرزة الرابعة فهشتغلها غرزة حمصة، وهي بتكون في الدور السابق. هنشوف مع بعض. في السطر الأول بعد 3 غرز حشو، وابدأ أشتغل الحمصة في الرابعة. هتكون في المنطقة دي. بلف الخيط واخرج معايا 3 حلقات على الإبرة. بلف الخيط معايا 5 حلقات على الإبرة. بلف الخيط واخرج من 4. بلف الخيط واخرج من 2.
وبكده نكون كوننا غرزة الحمصة. إذا الوحدة في غرزة البورتوفيه 3 عمود بلفة والرابعة حمصة. بتجاهل غرزة الحمصة اللي اشتغلتها وابدأ اشتغل اول عمود بلفة في الغرزة اللي بعدها تحت حرف الفي. العمود التاني، التالت، وهبدأ اشتغل غرزة الحمصة. بتكون عيني على السطر الاول من غرز الحشو، بعد 3 وادخل في الرابعة من السطر الاول 3 حلقات، بلف الخيط، خمس حلقات، بلف الخيط واخرج من 4، بلف الخيط واخرج من 2. هكمل الوحدة بنفس الطريقة في السطر الأول من البورتوفيه. البورتوفيه مكون من وحدتين مختلفتين، ودي تعتبر الوحدة الأولى 3 عمود بلفة والرابعة حمصة. هكمل بنفس الخطوات ونفس الطريقة إلى نهاية السطر. واحد، 2، 3، والغرزة الرابعة حمصة. بعد في السطر الأول 1، 2، 3، وفي الرابعة حمصة. غرزة الحمصة بشتغلها من السطر الأول. هبدأ بإنهاء السطر في الغرزة اللي فيها العلامة. هنهي السطر بغرزة منزلقة، ولكن هخلي الخيط الأول أعلى الخيط التاني لأنه هيرتفع معايا بشكل مستمر، وأقفل بمنزلقة. هرتفع سلسلة، وفي نفس الغرزة اللي قفلت فيها بمنزلقة هشتغل سطر من غرز الحشو، وهعلم بالماركر. هكمل لنهاية السطر وارجع لكم تاني. وصلت لنهاية السطر، آخر غرزة حشو. هقفل بمنزلقة في الغرزة اللي فيها العلامة، ولكن هبدأ هنا أغير اللون. بسيب الخيط وامسك الخيط الأول واقفل بمنزلقة، هشتغل سلسلتين ودول بمثابة الغرزة الأولى في الدور. دلوقتي هبدأ أشتغل الوحدة التانية من غرزة البورتوفيه. الوحدة التانية هي عبارة عن عمود حمصة عمود عمود. الغرزتين يعتبروا أول عمود في الوحدة، إذن الغرزة التانية حمصة. هشتغل الحمصة فين؟ العمود التاني من السطر السابق أهو.
غرزة الحموصة في الوحدة التانية هي العمود التاني من السطر السابق. اشتغلنا غرزة الحمصة، وأهم حاجة هعلمها بالماركر. بعد الحمصة عمود عمود. طبعا أنا بتجاهل الغرزة اللي ورا اللي هي الحمصة، وبشتغل في الغرزة اللي بعدها تحت حروف الفي عمود عمود. وبكده انتهت الوحدة التانية. هبدأ وحدة جديدة عمود، واللي بعديه حمصة، وهيكون الأمر سهل لأن الحمصة بشتغلها في العمود التاني من السطر الأول. واللي بعدها عمود، واللي بعدها عمود. هكمل بنفس الطريقة في الوحدة التانية في السطر كله. انتهيت من السطر. هيقابلني غرزتين الارتفاع، وهما الغرزة الأولى بتجاهلهم وأقفل في الغرزة اللي فيها العلامة بمنزلقة، وارتفع بالخيط واشتغل سلسلة، وفي نفس الغرزة اللي قفلت فيها بمنزلقة ببدأ أشتغل غرزة حشو. هشتغل سطر حشو. أهم حاجة العلامة، لأن هي اللي بتوضح لك قفل المنزلقة. إذن البورتوفيه عبارة عن وحدتين مختلفتين. السطر الأول من الوحدة عبارة عن 3 عمود والرابعة حمصة، والسطر التاني من الوحدة بتكون عبارة عن عمود حمصة عمود عمود، عمود حمصة عمود عمود. وصلنا لنهاية السطر. بشيل الماركر واقفل بمنزلقة في الغرزة اللي فيها العلامة مع تغيير اللون، وهبدأ أكرر السطر الأول من الغرزة. 2 سلسلة ارتفاع بعتبرهم عمود بلفة، والسطر الأول وحدته 3 عمود والرابعة حمصة.
هنكرر السطر الأول. العمود الأول هما غرزتين الارتفاع، العمود التاني والتالت والرابعة حموصة. الحموصة هي العمود التاني من السطر السابق، بشتغل غرزة الحموصة على العمود التاني من السطر السابق، وهكذا هبدأ أكرر نفس الخطوات. هشتغل كل وحدة في كل سطر مع كل لون إلى أن أصل للارتفاع المناسب للبورتوفيه. وده بيكون شكل البورتوفيه بعد الارتفاع بمجموعة من السطور. هكتفي كده من الغرزة وابدأ انهي السطر بغرزة منزلقة، ولكن انا هكتفي باللون الاول فهفصل الخيط. وهبدأ اعمل السطر الاخير من اللون التاني للبورتوفيه، وهاخد الخيط تحت الشغل بغير اللون، وفي نفس الغرزة اللي قفلت فيها بمنزلقة بشتغل اول غرزة حشو واعلمها بالماركر، وهشتغل الدور الاخير كله غرز حشو. وصلت لنهاية الدور، وقبل ما اقفل بمنزلقة هشتغل 5 سلسلة، من خلالهم هنكون المكان الخاص بتركيب يد البورتوفيه. اهو اشتغلت 5 سلسلة، وهبدأ اقفل بمنزلقة في الغرزة اللي فيها العلامة. وبكده ده بيكون شكل البورتوفيه والقاعدة كمان والمكان الخاص بتركيب يد البورتوفيه. طبعا ليكي مطلق الحرية بانك تبطنيه باي نوع بطانة زي ما انتي عايزة، تاخدي المقاس الطول والعرض، وكمان بتركبي السوستة. هحط لكم لينك تركيب البطانة والسوستة في الديسكريبشن بوكس وفي الاي فوق، وكمان الاضافة الخاصة بيكي بوضع اللوجو. ويد البورتوفيه فضلت انها تكون سلسلة مرفق معها الجنش،
لو عجبك الفيديو اتمنى منك الدعم باللايك والشير، ولو انتي مش مشتركة في القناة تدوسي على زرار سبسكرايب وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك اي اشعار لاي فيديو جديد انا بنفذه. حابة اشوف تطبيقاتكم على جروب ملتقى الفن الجميل، هحط لكم اللينك في الديسكريبشن بوكس. اشوفكم في تحفة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.